السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في بيت الحسن للأعشاب. تليفون 39415252 بكوارا الرفاع. سوف نتطرق في هذه المحاضرة عن عشبة الحلتيت. هذا هو الحلتيت. الحلتيت هو عبارة عن عشبة مرة، مذاقها مر، وله أسماء عديدة. من أسمائه هو الهنج أو الهنج أو صمغ الانجدان، ويستخدم كتوابل في المطبخ العربي والمطبخ الهندي، وله فوائد كثيرة مثل البروتين والألياف والكربوهيدرات والكالسيوم والفسفور والحديد والنياسين. وله فوائد كثيرة، هو طرد الغازات ومضاد للفيروسات ومضاد للجراثيم، مضاد للأكسدة ومضاد للالتهابات ومضاد للتخثر، مضاد للتشنج ومقشع وطارد للبلغم ومسكن ومدر للبول وطارد للديدان، مفيد للطمث، مثير للشهوة الجنسية ومضاد للسرطان وفاتح للشهية حيث أنه يزيد الوزن. ومن فوائده الأخرى أنه يعالج مشاكل المعدة، فهو مضاد للتشنج ومضاد للالتهابات ومضاد للأكسدة وخصائص أخرى له، فهو مضاد لتطبل البطن من الغازات التي في البطن وعسر الهضم واضطرابات المعدة والغازات المعوية والديدان المعوية وانتفاخ البطن، وكذلك أعراض القولون، فهو يعالج القولون ويفيد في علاج التسمم الغذائي. وطريقة استهلاكه أن نأخذ قطعة من كالبازيليا، حجم البازيليا، ويوضع في الحليب أو الماء الساخن ويشرب يوميا. ومن فوائده الأخرى هو اضطرابات الجهاز التنفسي، فهو يفيد في الربو والفيروسات ومشاكل التنفس والتهاب الشعب الهوائية والسعال الجاف والسعال الديكي ونزلات البرد. بالإضافة إلى ذلك يثبت أنه منبه للجهاز التنفسي، وهو أمر مفيد جدا في تخفيف احتقان الصدر والتخلص من البلغم. كما أنك يمكنك أن تعمل عجينة من الحلتيت مع ماء وتوضع على الصدر لعلاج السعال. ومن فوائده الأخرى أنك تخلط الحلتيت مع الزنجبيل وزيت الزيتون ويشرب، والعسل، ويشرب يوميا للاستفادة العامة. ومن فوائده هو علاج السحر والعين والحسد، فهو استخدم قديما وقد استخدمه آباؤنا وأجدادنا، فهو بخور لطرد الشيطان، حيث أن الجن المتلبسة للإنسان مسلما كان أو كافرا ينزعج منه، ويمكن استخدامه كبخور أو زيت أو شرب، ويكون سبب في خروج السحر المأكول والمشروب. المأكول والمشروب السحر فهو يخرجه عن طريق أخذ نصف حجم الحمص مع الماء ويشرب يوميا. ولكن له أضرار جانبية. أضرار الجانبية للحلتيت، وهو لا يصلح لاستخدام المرأة الحامل أو المرضعة أو الأطفال. ومن فوائده أنه يعالج بح الصوت، وكذلك ومن فوائده أنه بح الصوت ويعالج العين، وإذا غلي بزيت القطر ونقطة في الإذن فهو إزالة الصمم أو ذهب الدوي في الإذن، ويضعف البواسير ويذهب الشموسة وهو ريح تنعقد في الضلوع. وعلاج للظهر بأن يوضع على الظهر، فهو يعالج الظهر من الآلام.
وإذا رش في البيت طرد الهوام والحشرات وإلى ذلك، ولكن رائحته تضر الأطفال، فلذلك يبتعد الأطفال عن ذلك. إذا أردت أن تستهلكه بكثرة فيجب عليك إشارة الطبيب. هذا هو باختصار فوائد عشبة الحلتيت. نستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه هي عشبة الحلتيت.